صباح الخير البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الحيلة راها زوينة بزاف غتعجبكم. الا بغيتي بلا ما تحيدي ال prise للثلاجه وبغيتي تنظفيها، هاد الحيلة لافراغ المجمد من الثلج. شوفوا راه عندي حالته، بغيت ننظف الفريغو ديالي وغندير هاد الحيلة اللي انا قلت لكم، وغادي تشوفوني كيفاش ما غنحيد ليه la prise لا والو، وغادي نقية من هادشي كله وغنعاود نرتبو معاكم، وهانتوما معايا. غادي تشدي اختي واحد الماء يكون غليان، ها هو عندي راه ماء غليان هذا، وغادي تخوي الفريغو ديالك. انا دابا غنظف معاكم الفريغو ديالي، راه شي راه حالته باقي كاع ما نظفتوه، هنا مخويه مطيشه وبزاف الروينه عندي هنا، غادي ننظفو معاكم وهانتوما معايا وغنوريكم الطريقة. غادي نخويه بعدا وغادي ننظفو وغادي نحط فيه ديك الكاسرونه، غير هو تبعوا الطريقة اللي انا غادي ندير، ما تحطوهاش نيشان على الفريغو لانها الا مشيت تخسر لكم ما غاديش يعاود يتصلح. حطوا شي حاجة ديال الحديد تكون تحت من الكاسرونه اللي فيها الماء يكون غليان، وحطوه وسدوا عليه الفريغو، راه غيذوب الثلج كامل وغادي ننظفوه باسهل طريقه. يلا خليكم معايا.